شو أردوغان شو بدنا منه؟ ايش له عنا؟ جانا 5 طلقات، واحدة وقعت جنب بيتي. أخي أنا شو ذنبنا؟ هاجرنا من عين عروس أخيو، عم نمشي على حواجز أخيو بنطلع.